وبنكمل حكايتنا الخامسة بفلاش باك مع عابدين وهو بيدفن جثة في الحديقة، واللي في نفس الوقت الشغالة اللي كانت بتجري من القصر والشخص المجهول اللي كان بيجري وراها مازال اللغز مفقود. واكيد هنفهم بعدين، وعشان نفهم اكتر يا ريت وانت بتتفرج دوس لايك واشترك بايدك اليمين. وبينو هنا بيكلم رندا وبيقول لها ان القصر فيه عفاريت واطفال بتعيط، وبيقول لها انت متأكدة ان دي اشتغالة من كريم؟ ورندا بتقول له اكيد القصر ده وراه سر، وان اللي بيحصل ده دليل ان القصر عاوز يقول لك حاجه، يبقى دور كويس يا بينو. وبيخبط عليهم الباب فجاه، واللي بيكون المكواجي جايب بدله الباشا وكواها، وبيستغربوا كده بينو وكراكيري، ما هو ده كلام لا يعقل يعني، خصوصا ان الباشا عدى عليه من يومين وقال له اكوي لي البدله دي عشان عندي حفله مهمه جدا. وبعدها بلحظات بياخد باله بينو ان في ورقه كده في جيب البدله، واللي بتكون قسيمه طلاق بين سمير عمه على فتحيه الشغاله. وبيبداوا يفتشوا في القصر على اي دليل يوصلهم لأي معلومة في الموضوع، ولحد دلوقتي لسه مش عارفين ايه اللي جوه الأوضة. وفجأة كراكيري بيقول لبينو لو كان القصر عاوز يقولك حاجة زي ما قالك على حوار قسيمة الطلاق، يعني لو مديت ايدك كده في الدولاب ده هتلاقي ورقة، واللي فجأة بتطلع في ايد كراكيري، واللي بتكون كمان عقد بيع للقصر من باهر لسمير. وبيقول له كراكيري امال انت ورثت القصر ازاي؟ وبيروحوا كده هما الاتنين للمحامي وبيسأل على ورق القصر اللي لسه المحامي ما جهزوش، وبيقول له يكونش كده القصر مش بتاعي ولا بتاع ابويا مثلا. وبيقول له المحامي لا الورق سليم واكيد في ان في الموضوع. وبينو بيسأله على المزرعة اللي كانت ملك جده، وبيقول له المحامي ده من زمن بعيد وباعها خلاص، وبيقول لهم انها قريبة من القصر. وبيقول له بينو قدامك يومين تجهز لي فيهم الورق. وفي نفس الوقت شيرين بتسمع كلام جوزها اللي كان مع مدير البنك، وجابوا سيرتها انها تمضي كده على اجراءات كارد، واللي بيكون كارد بضمان الاوتيل على حس شيرين. وبتروح بينا الاحداث مع كراكيري وبينو في جيم عصام، وبيطلبوا كده منه ان يعرف مكان سمير عم بينو، بس بيكون عصام تايه من بعد اللي حصل له بسبب القصر، والمده اللي اختفى فيها ما كانتش قليله، وهو لسه مقتنع انه ما اختفاش. وبيسال كده اهالي المنطقه يا رجاله حصل مني اني قفلت الشام ده كام يوم. وبيطردهم بره، وبيقعد معاهم وبيقول لهم انا في حد صورني وانا جوه القصر. وبينو بيشوف الصور كده مع كراكيري اللي بيستغربوا جدا، ولما بيسألوا من تاني هتعمل ايه في الموضوع اللي جينا لك عشانه، وبيقول لهم موضوع ايه؟ انا مش فاهم الناس دي كلها اتفقت تجنن امي ولا ايه؟ حبيبي عصام انت دماغك هوت يا عصام. وبعدها كراكيري وبينو بيحققوا في موضوع الصور بتاعة عصام، وبياخدوا بالهم كده من صورة تذكارية لمجموعة شباب في سن صغير، واللي بيكون من وسطهم والد بينو وكمان طومان جارهم. وبيروحوا لعابدين وبيسألوه عن طومان، بس مش بيقول لهم جملة مفيدة، وبيقرروا من هنا انهم يقابلوا طومان واللي بيكون غامض جدا. واخيرا بينطق وبيقول لهم انتوا جيتوا القصر ده من امتى، وايه اللي خلاكم تيجوا، خصوصا بعد ما اتقفل سنين بلعنته. وبيقول لبينو عمك اتقتل في القصر ده، وزي ما انا توقعت فعلا في اول الحكايه. ومش بس كده، ده كمان جد وجدة بينو اتقتلوا هما كمان في القصر في نفس الليله، وان الاربعه اتقتلوا في ليله واحده. وبيسالوه كده امال ليه عابدين كل ما بنساله يقول لنا ما اعرفش، وبيقول لهم ازاي ده عابدين كان واحد من الاربعه اللي اتقتلوا. وزي ما توقعت كده ان عابدين ده شبح، وكان واضح قوي في بدايه الحكايه. وبيتخضوا من كلام طومان واللي بيطردهم من قصره. ياه احنا اصلا شاكين ان انت كمان ميت. وبيفتكر بينو ذكرياته مع عابدين، وبيروحوا كده على القصر وبيفضلوا مكانهم، واللي بتخلص الحكايه الخامسه على كده. وبنكمل حكايتنا السادسه بفلاش باك مع عابدين وهو شايل راجل على كتفه وتقريبا كده ناظر المزرعه، وبيحبسه في اوضته وكمان بيدخله اكل. وبنرجع من تاني مع بينو وكراكيري اللي كانوا نايمين مكانهم من وقتها، وبيصحوا عشان يدخلوا القصر، ولسه بيفكروا في كلام طومان. وبيقولوا كده ان في 4 اتقتلوا في ليله واحده، وفتحيه وناظر المزرعه اختفوا. وبنظريه بينو المتواضعه بيحكي الكراكير الاحداث اللي ممكن تكون حصلت بين فتحيه الشغاله وناظر المزرعه، واللي انتهت بان عابدين وقف في طريقهم وراح بلغ جد بينو بالعلاقه بينهم، عشان كده انتقمت من الكل واختفت مع ناظر المزرعه. وبينو بيقول لكراكيري احنا نجيبهم ونحبسهم هنا في القصر ونسيب عليهم العفاريت وهم بقى يتصرفوا معرفتهم مع بعض. وبعدها بيناموا، وبينو بيسمع صوت بره مع كراكيري عباره عن صوت تكسير وضحك في نفس الوقت. وفجاه الصوت
سكت. وبتروح بينا الاحداث تاني يوم مع شيرين وجوزها في البنك، اللي بنعرف من مدير البنك ان جوزها واخد كاردين، واحد بضمان الاوتيل وواحد بضمان الفيلا، وبتبقى عاوزة تفهم اكتر عن الموضوع ده. وبنكون في نفس الوقت مع كراكيري وبينو وهم طالعين على السلم، وبيسمعوا كده كلام عصام اللي خلاص ما بقاش فاهم اي حاجة، وان حتى مراته بتقوله انت غبت عني بقالك كتير، وبيحاول يفهم منهم اي حاجة تخص موضوعه. وبينو وكراكيري بيسألوه عطى دراجز او اي حاجه؟ هو يقصد يعني بتشرب مخدرات؟ وبيجنن اكتر. وبيدخلوا كده على احلام، وجايب بينو معاه عشان كان رسم لها انه شغال معاه في شغل استثماري. وبترجع شيرين وجوزها البيت من بعد ما سمعت كلام مدير البنك، وبتقول له انت كده مصمم تعمل لي مشاكل في مراسي. وبنرجع من تاني مع كراكيري وبينو اللي لسه احلام بتشتكي له من جوزها، بس فجأة بينو بيقترح انه يجيب احلام وعيلتها عنده للقصر، وبيقول لها كده تشرفوا في اي وقت. وبتقول لهم يعني القصر دوت ونس الا ونس هنتبسط يعني. وفي نهاية اليوم كراكيري بيكون جايب عيلة أحلام للقصر، ومش بس كده دي كمان جدة بينو بتعمل لزيزو باي باي من بعيد. وبنفهم كده وهم جوه إن بينو فهم أحلام إن القصر ده ملكها مع كراكيري، طبعا يعني كدبة كده قصاد عيلتها، واللي بيطلبوا كده منهم إنهم يطلعوا يريحوا في الأوض عشان وراهم شغل بكرة بدري. وهنا زيزو ابن كراكيري باب الأوضة بيتفتح له، وبتكون فيها جدة بينو، وبتشاور لزيزو كده إنه يدخل، والباب بيتقفل من وراه. وكراكيري واحلام بيحسوا باختفاء زيزو، وبيبداوا يندهوا عليه. وبيظهر زيزو فجأة، وبيقول له كراكيري انت كنت فين؟ وبيقول له انا كنت عند تيتا. وبيقول له كراكيري بس تيتا بتقول انت ما كنتش عندها. وبيقول له لا مش تيتا ديت. وكراكيري هنا بيصدم من كلام زيزو، وبيطلع يجري. وبعدها بيكملوا نوم، بس فجأة ساعات القصر من تاني بترجع على الساعة 3، وبيبدأ كراكيري يسمع صوت ضحك وتكسير. وكمان احلام مراته بتاخد بالها من الصوت، وبتقول له ايه اللي بيحصل ده. ومش بس احلام، ده كمان عيلتها بتسمع نفس الصوت، وبيشتكوا كده لبعض، وبيطلعوا بره الاوض. ولكن في نفس الوقت بتكون اخت احلام نايمه ومش حاسه باي حاجه، وبيكون في خبط ورمل من فوق بينزل. وبتخلص الحكايه السادسه على كده. واوعى تنسى تعمل لايك عشان دي بقت حاجه تخوف عزيزي المشاهد. وبس كده، متنساش تعمل لايك سبسكرايب وترايك تحت في الكومنت، واشوفكم في حكايه جديده. سلام. Man, I've been fearless, I let them feel this. You know I spit it no cap when I kill this. I'm better hit him with the rest, let them hear this. Where this war tour better be a field trip.